سجل اسمك في تاريخ الحراك الهمجية، الحراك الهمجية. سجل اسمك في تاريخ، سجل اسمك في تاريخ الحراك الهمجية، الحراك الهمجية. واخا دعيا ما تطفي، غتشعل ما تشعل، واخا دعيا ما تطفي، غتشعل غتشعل، هي نار الجماهير، نار غتشعل، هي نار الجماهير، هي نار جماهير اليد في اليد، وحدتنا لازم تصمد، جماهير اليد في اليد، ولدنا لازم تسمع. والنضالات الشعبية، هوية والنضالات الشعبية، لي تكريس الهوية. ويا جهاز لا تقمع، الحراك لا تقمع، يا جهات لا تقمع، الحراك لا تقمع. الكرامة حق الإنسان، فين هي الكرامة؟ والحرية حق الإنسان، فين هي الحرية؟ والعدالة حق الإنسان، فين هي العدالة؟ عماد مختار، والمخزن هو المسؤول، والمخزن هو المسؤول، العتابي مقتول، العتابي مات مقتول، والمخزن هو المسؤول، والمخزن هو المسؤول، محسين مقتول، حسين مات مقتول، والمخزن هو المسؤول، والمخزن هو المسؤول، والنظام هو المسؤول، والنظام هو المسؤول. محرم دولة فاسدة، هي كلمة واحدة، ديك الدولة فاسدة، هي كلمة واحدة، نغني الدولة فاسدة، نغني الدولة فاسدة. مراكش خاندة، مراكش خاندة، بداية هاندة، العثمانيش خاندة، العثمانيش خاندة، بداية هاندة، هي خاندة، العثمانيش خاندة، العثمانيش خاندة، بداية هاندة، هي خاندة، فرانكليكس خاندة، فرانكليكس خاندة، بداية هاندة، هي خاندة. pouvoir marocain, Pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir assassin, pouvoir marocain, pouvoir marocain, pouvoir assassin. pouvoir assassin. لا تنازل عن القضية، الشهيد خلوصية، لا تنازل عن القضية، الشهيد خلوصية، لا تنازل عن القضية، لا تنازل عن القضية، لا تنازل عن القضية. عايشين عيشة مقهورة، وصفات وجوج بحورة، عايشين عيشة مقهورة، وصفات وجوج بحورة. عايشين عيشة مقهورة. اسقط العسكرة، اسقط العسكرة، اسقط العسكرة، لا للعسكرة، لا للعسكرة، لا للعسكرة، لا للعسكرة، لا للعسكرة، لا للعياشة، لا للعياشة. لا تبلغ سيدك، تبلغ سيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، بلغ سيدك، لا فتيت بلغ سيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، سفير بلغ سيدك، سافر بلغ سيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، شعب الريف ماشي عبيدك، عمراي بلغ سيدك، عمراء بلغ سيدك. شعب الريف ماشي عبيدك، شعب الريف قراره، شعب الريف قرره، اسقاط العسكرة، اسقط العسكرة، شعب الريف قراره، شعب الريف قرره، اسقاط العسكرة، اسقط العسكرة.
اللي قايمة عصام. شوف على دولة. شوف على دولة. 12-0. شوف المهزلة. شوف المهزلة. شوف المهزلة. محاكمات سورية. محاكمات سورية. يا للعار يا للعار. المناضل في خطر. يا للعار يا للعار. يا للعار يا للعار. المختطف في خطر. المختطف في خطر. المعتقل في خطر. المعتقل في خطر. الوفاء في خطر. الوفاء في خطر. شوف بعينك شوف بعينك شوف بعينك شوف بعينك شوف اعتقالة بلولة اعتقالة بلولة تشرد بلولة وفقر بلولة قلناها ونعاودها قلناها ونعاودها كلمة واحدة المغرب دولة فاسدة قلناها ونعاودها كلمة حق ما نفوتها وهي كلمة واحدة المغرب دولة فاسدة حكومات مشات وجات والحالة هي الحكومات مشات وجات عيدونا بالشعارات ولاد الشعب الضحية بركة عيقتو شحال اعتقلتو شحال اختطفتو شحال قتلتو تحية نضالية الجماهير الشعبية تحية نضالية المرأة الريفية تحية نضالية المواقع الصامدة وتحية نضالية تحية نضالية الحسيمة الصامدة العيب زرد الصامدة تماسيت الصامدة وتحية نضالية العروة الصامدة صوب الداج ومنى منا الزاوة ديالي برمخ زرغبارة اسمع كاين نظريتي إلو تماتنا خصها يجواوار استقلين زيت أولي نس وجهت الداس الدول الأوروبية الدور نصن يمكن العيان خطة تسمى المخزن أحمد أكيد هذا السنة المطالب يولان هذه السفن يولان زي الحموسة عشان مشاوري وتماتنا نبيلة تحية نضالية المرأة الريفية تحية نضالية المرأة الريفية تحية نضالية المرأة الريفية أنت تقول شيء كذا ذا موتو. Good afternoon, everybody. In my words, I'd like to address the European Union and the international community in order for them to take their responsibility with regard to the violations of the human rights in the Rif region of Morocco. What is going on in the Rif, and mainly the region around Al Fusaima and Nador, right now, is not to compare with any outbreak
alike in the history of the region. And the way the Moroccan regime is dealing with it shows no understanding whatsoever what is going on in the region, and mainly the region around Al-Husayma and Nador, cannot be compared to any outbreaks alike in the history of the region. And the way the Moroccan regime is dealing with it shows no understanding whatsoever of the significance of what is going on. On the one hand, you see the historically long neglected and marginalized population of the Amazigh Reef region achieve a high level of awareness of who they are and the poor and precarious economic and social situation in which they've always been left behind by the state and the king. This population has taken now the firm and conscious decision to take to the streets in peaceful protest marches demanding basic human rights. Facilities like a university, well-equipped hospitals, jobs, and an immediate stop of the militarization of the region. On the other hand, you see a state that describes itself as the state of law and justice responds to these legitimate demands by brutal reprisals which have trespassed the levels of detention and imprisonment and reached the level of murder and the daily kidnapping of minors, which is still taking place at this very moment. And I'm talking about 14, 15, 16 and 17-year-old people, young people. This is literally happening on a daily basis in the Reef region of Morocco, a country that has signed a number of international treaties on human rights. Some of the most relevant international treaties relevant to what's going on are, and I'm going to mention some of them, the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights signed by Morocco in 1977, the International Covenant on Civil and Political Rights signed by Morocco in 1977 as well, the Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman or Degrading Treatment or Punishment signed by Morocco in 1983, the Convention on the Rights of the Child signed by Morocco in 1990, the Convention or the International Convention for the Protection of All Persons from Enforced Disappearance signed on 2007. While explicit, evident violations of human rights have been systematically taking place in a barbaric way for almost 10 months now, and which resulted in hundreds of innocent detainees, among which peaceful protesters, bloggers, journalists and minors, the international community, mainly the European Union, is turning a blind eye, a deaf ear and a silent tongue towards the atrocities of the Moroccan regime that have been taking place at its doorsteps for almost 10 months. And I wonder, how bad will it have to get before you take an initiative towards addressing and condemning the Moroccan regime for its gruesome violations of human rights? The Rifian have clearly realized the double standards of the Moroccan regime. To the outer world, Morocco presents itself as a democratic parliamentary kingdom that respects the law and enhances justice. But internally, nothing is further from the truth. In reality, the Moroccan state shows all the traits of a land governed by several gangs, mafia, protected by the Ministry of Interior and approved by the king himself. I question the suspicious silence of the European Union towards Morocco's clear violations of human rights in the Reef region. How come you're concerned with the precarious situation of human rights in
in Turkey, in Russia, China, North Korea, just to mention some. And you turn a blind eye, a deaf ear, and a silent tongue towards what is going on in Morocco just next door. Is it because you dare not disturb your most cherished strategical ally in North Africa? Is it because you prefer to put your economical and political interests, mainly those related to fighting terror, before your principles of defending human rights? Where they are violated, shame on you! There is no force on earth, that can keep generations of people submitted to constant oppression, injustice, plunder, impoverishment, cultural assimilation and marginalization for so long. There is a universal rise of awareness that is sweeping through all of us, and the Rivian are part of it, and they are determined to take their legitimate struggle till they achieve their legitimate goals. Finally, I would like to say to the Moroccan mafia, I would say, you shall not pass, no pasarán. To the European Union and international community, I say, it is time for you to take a position before it is too late. And to the Rifi population, I say, long live the Rif. Sharif. تحية نضالية الريفية وتحية نضالية الريفية وتحية نضالية مرة الريفية تحية نضالية والمخزن يجمع راسه أهل الريف وإحنا ناسه. والمخزن يجمع راسه الريف وإحنا ناسه. والمخزن يجمع راسه الريف وإحنا ناسه. والمخزن يجمع راسه إني توشع عودات. ديني توخى عوداس ديري فيين ولا باس. ديري فيا ولا باس إني توشع عودات. إني توخى عوداس ديري فيين ولا باس. إني فيا ولا باس إني توشع عودات. إني توخى عوداس ذي حرية ولا باس. ذي حرية ولا باس إني توشع عودات. إني توخى عوداس ذي حرية ولا باس. ذي حرية ولا باس ناس تسافر يا مخزن حضري. كل ناس تسافر اشرف مغربل كل ناس تسافر يا مخزن حضري. كل ناس تسافر والعتابين مختار. والمخزن هو المسؤول العتابين مختار. والمخزن هو المسؤول حسين مختار. والمخزن هو المسؤول وعماد مختار. والمخزن هو المسؤول عماد مختار. والمخزن هو المسؤول والنظام هو المسؤول. والنظام هو المسؤول يا شباب التحيدة ويا شباب التحيدة. يا شباب التحيدة يا شباب التحيدة. والنظام هو العدو والنظام هو العدو والنظام هو العدو والنظام هو العدو ويا نظام حضاري نظام حضاري ولاد الشعب ما يخافوا شيء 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 ولاد الشعب عافوا فاق الشعب عاكوفة غير التصوير والنفاق غير التزوير والنفاق ولاد الشعب عافوا فاق هاد الشعب عاكوفة غير التصوير والنفاق غير التزوير والنفاق والوزير لا يطاق والوزير ما يطاق والعامل لا يطاق والعامل لا يطاق والعياشي لا يطاق العياشي لا يطاق الطوحان لا يطاق لا يطاق. ولاد الشعب لا درا لا الشعب لا هدرا عكاشا كيغبروا وكاسا كيخبرا ولاد الشعب لا درا
ولاد الشعبي لا هضروا عكاشة كيغبروا عكاشة كيغبروا باي باي زمان الركوع باي باي زمان الركوع باي باي زمان الركوع باي باي زمان الركوع قولها وراسي مرفوع نقولها وراسي مرفوع قولها وراسي مرفوع نقولها وراسي مرفوع بوس بوس وزيد ركيعة بوس بوس وزيد ركيعة بوس بوس وزيد ركيعة بوس بوس وزيد ركيعة تاخد حقك في الوسيعة تاخد حقك في الوزيعة تاخد حقك في الوسيعة تاخد حقك في الوزيعة زنقة زنقة دار دار زنقة زنقة دار دار زنقة زنقة دار دار زنقة زنقة دار دار قريب لنا تحت الحصان عريف تحت الحصان زنقة زنقة بيت بيت زنقة زنقة بيت بيت زنقة زنقة بيت بيت زنقة زنقة بيت بيت قريب النغ يستغي الريف النخ يستغيث باي بشفال الطاعة باي بزمان الطاعة باي بشفال الطاعة باي باي زمان الطاعة هذا اسم المحاسبة هذا زمان المحاسبة وهذا اسم المحاسبة هذا زمان المحاسبة الموت ولا المذلة نموت على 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 المذلة التغيير يا الشهادة يا تغيير يا الشهادة التغيير يا الشهادة يا تغيير يا الشهادة يا براء يا الشهادة يا براء يا الشهادة يا البراءة يا الشهادة يريد صلاح المعتقل الشعب يريد سراح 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 المعتقل يريد من قتل الشهيد والشعب يريد من قتل الشهيد الشعب يريد من قتل الشهيد الشعب يريد من قتل الشهيد والشعب يريد من قتل الشهيد معتقل ارتاح ارتاح سنواصل الكفاح معتقل ارتاح ارتاح سنواصل الكفاح سفسافية يا بغداد زفزافية يا مغناس سفسافية يا بغداد شلولة يا بغداد نحن عماس المشاوية يا بغداد واش انت عماس يماس المحسن يما ويراترو يماس المحسن يما ويراترو المخزانات الغيلم يا غشيا السوق المخزن ديال الغيلم يا غيلة يازو يماس المحسن يما ويراترو يماس المحسن يما ويراترو المخزانات الغيلم يا غشيا السوق در مخزن ديال الغيلم يا غسيازو يماس العيمة يما ويراترو يما سعيمة يما ويراترو المخزانات الغيلم يا غشيا السوق در مخزن ديال الغيلم يا غسيازو يماس العيمة يما ويراترو يما سعيمة يما ويراترو المخزانات الغيلم يا غشيا السوق در مخزن ديال الغيلم يا غسيازو هاني دي الطباخ النوم ثاني تنتماز النوخ هاني دي الطباخ النوم ثاني تنتماز النوخ عبد الكريم ذا النوم عبد الكريم ذا حبيب النوخ ما أحسن دومات النوم وحسين تماط النوخ عيمة دومات النوم عيمة تماط النوخ دير اللي ممنوس النوم دير اللي ممنوس النوم سير اللي منوس النوخ فوسك فوس فوسك فوس فوز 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 انشغل هذا نرفس خاف النوم فوسك فوس فوسك فوس فوز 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 انشغل هذا نرفس خاف النوم خير غطت الطاس كنت معايا نتوما عندنا انا شكون ماريكو ماريكن
خلواسي تنكن خلواسي تنكو مهم نغتيني إيران تراجع غطاس زمنية لنا باش مهم مليح أمواس قانيرين خانا كيخصك تجلدي عجيز وخصيت ولد نفس لأن نهارنا الزمنية كنسمى لعظة ولكن واحد يشكون باللي كيمين ديكوان هذوك واحد المسيرات اللي مقرنين سواء شي قاسم تساهل ولا كيدينها بلدين يوهن لغاية ما سواء في هولندا في الدنمارك في غابارة نحاول ما نكونشين يوضع شي وقت الزمن بزاف من الضمن ما ينتج يمكن في صغاص نوض مثلا أغريدا اليهو نموكم من الجيران في النسبة وتشيشي في فلان وتشيشي غير كمرن المهم تقال هذا 16 هذيك ما تقدرش يجي كوتشن ستي مغاسل جبريل شنا نقدر نعيش سوري ديالي ما هي غايه ديالي انا روحي غنكمر غنغمسا ساعه توضد اجوازون سيرجا غفور اماره فوق الكلمه ايتنا لا للعسكرة لا للعسكرة والله ما نشتو راه ميت مثنخ صافي نجمع نكمل اما نغني ان شاء الله. Ja, 10 ريف ولا 10 من خيرونا. وما تنخرجش مالكش مشغول اللي غاشوك تسقيم تشاول بعد باش مليح ريح عليه دو باوزه تفن بريا باوزه وما يتمكنش خروخه